وين تلقايها؟ قندوره فتله تاعها في الحر ومعاها كمام وسخاب cadeau ب prix باطل عند بابو 2,680,000. قندوره في الحر، الفتله تاعها في الحر ومعدسه كل باليد، وتدي معاها السخاب هذا تاع العنبر cadeau، ومعاها الكمام تاع الفتله كيف كيف cadeau. من عندنا les tailles وعندنا les couleurs. دوك نعت لكم واش كاين فيها les couleurs. شوفي الخدمة ربي يبارك، بسم الله ما شاء الله. الفتله تاعها في الحر ما تزرقش بلا garantie. عندنا في ال grenat وعندنا في الروج. دوك نعت لكم les couleurs واش كاين. اللي حابة دير commande تجي تحكم capture d'écran la couleur اللي عجبتها، وتحكم متر وتقيس الطول تاعها من الكتف حتى الارض مع الحساب تاع talon، وزيد تقيس le tour de poitrine. هذوما les couleurs كل اللي كاينين. ديري capture d'écran وبعثي الموديل اللي عجبك مع les mesures قداه لقيتي. تواصلي معنا في الواتساب ولا في la page في ال privé، وبعثي لنا les modèles وبعثي لنا les mesures تاعك. مرحبا بكم. la livraison متوفرة 50 ولاية. والحانوت رانا الحانوت الاول اللي بحذا marché الحوت، وال deuxième اللي بحذا الرومبا تاع الحطاب. مرحبا بكم كل عندنا، تشرفوا كل زيارتكم.